تواصل إسرائيل سياسة العقاب الجماعي بحق سكان قطاع غزة معبر كرم أبو سالم، والذي يعد المنفذ التجاري الوحيد مغلق لليوم الثالث على التوالي، حيث تحتجز إسرائيل بداخله أكثر من 1000 شاحنة محملة بالبضائع الخاصة بالقطاع الزراعي والتجاري، علاوة على مواد بناء تعود لمشاريع دولية. إسرائيل تغلق المغلق وتحاصر المحاصر باستمرار إغلاق المعابر، تشديد الحصار البحري. هذا له انعكاسات وآثار سلبية على حياة المواطن الفلسطيني. هناك اليوم أكثر من 1000 شاحنة محملة بالبضائع، ونحن نقول لابد من ضغط دولي وتحرك على كل مستويات من أجل إنهاء هذا الحصار بشكل كامل، والسماح باستيراد وتصدير البضائع من وإلى قطاع غزة، فتح كل المعابر دون استثناء، وكذلك تشغيل ميناء غزة البحري ومطار غزة الدولي. ويحذر خبراء الاقتصاد من خطورة استمرار إسرائيل في إغلاق المعابر لفترات طويلة بسبب ما تلحقه هذه الخطوة من أضرار بالغة في الاقتصاد الفلسطيني، الأمر الذي سينعكس سلبا على رجال الأعمال والمستثمرين. الإغلاق المستمر يربك الحركة التجارية، يشل الاقتصاد في قطاع غزة، ويضعف القوة الشرائية للمواطنين. هذا بالإضافة إلى الخسائر التي يتكبدها المستوردين الفلسطينيين نتيجة تخزين بضائعهم لفترات طويلة في مخازن إسرائيلية أو في الموانئ الإسرائيلية. هناك رسوم تخزين تدفع على هذه الحاويات أو على هذه البضائع، يتحملها في النهاية المستهلك الفلسطيني. الفصائل الفلسطينية الموقعة على اتفاق التهدئة اعتبرت إغلاق المعابر انتهاكا خطيرا للاتفاق، محذرة إسرائيل من اختبار صبر المقاومة على تلك الانتهاكات. ومنذ أن وقع اتفاق التهدئة أو جرى التوافق على التهدئة، إسرائيل لم تلتزم بهذا الاتفاق. جرت ليس خروقات وإنما انتهاكات إسرائيلية عديدة لهذا الاتفاق، أهمها أن الحصار على قطاع غزة لم يرفع، وبالتالي ما يتعلق بالخروقات أو الانتهاكات الإسرائيلية للتهدئة، هذا سيأتي أو ستأتي اللحظة المناسبة لتقول المقاومة كلمتها وموقفها بشأن هذه الاعتداءات وهذه الخروقات. لكن ما نؤكد عليه أن الصراع لن ينتهي عند حدود قطاع غزة، وقضيتنا قضية صراع طويل، ليست قضية فتح معبر أو إغلاق معبر. وتأتي الإجراءات الإسرائيلية المتمثلة بإغلاق المعابر والتضييق على الصيادين في عرض البحر متزامنة مع توغلات عسكرية محدودة تقوم بها قوات الاحتلال جنوب القطاع، وهو ما قد يشعل الجبهة الجنوبية من جديد. وتهدف إسرائيل من خلال إجراءاتها العقابية التأكيد على قاعدة جديدة، وهي الأمن مقابل الغذاء، فكلما أطلق صاروخ أو قذيفة من غزة أغلقت المعابر دون الالتفات لاتفاق التهدئة. إبراهيم قنان، غزة.